ما اقدر لك. اذا بيكم خير، اخوال وعمامه، بيكم حظ، خلنا نتضارب، يا زوجوني نتضارب. يعني يقدر يزوجك؟ وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. إيه. عابس سوى. سوى. اصح لبيك يا حسين وبارك، لبيك يا حسين، ها. واحد بحالك ولا واحد يعترف بيه. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه، وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حارق، ما خل لا صيام لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح، هاي الزلم تشرد قدامك. اداعي. هاي الواد تشرد. اداعي. هاي الواد تشرد، هاي الواد تشرد. لا تستبعدونها. إيه. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على الشر ادوار، اشتري ايش رايك؟ اشتري ايش رايك؟ ماكو الشر، اشتري ايش رايك؟ فصيروا اوادم، لا تنكرون حقي. زين، أقول لك. خوال عمام كريم طعيمه، غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو، هو مجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال. إيه. عندي بنات عمام. إيه. غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك. غصبا عليهم وعلي. بنات عمامك عرسن كلهن وبنات خوالك عرسن كلهن. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم اخليها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. وعندنا هناك والله. اسمعني اسمعني. ما اخلي السيارة ما احرقها، ما اخلي بيوت ما احرقها، ما اخلي غنم ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الغليص، اخلي كلها طالب من العرب. ولا كنا عياتي. والله العظيم. ونعجات ناصر بتذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا نفس صغيرك صالح. وعلى لا شافون النار الحمراء غصبا عليكم الصر. شوف شوف هذا. جرعة ودي ويزدي. اشهد ان لا راوت الا الفروخ الادنى الا تشرد. مش انا يشوفوني ساكت. تيمة تبي. مش انا يشوفوني ساكت. إيه. كبيركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. إيه. شو تسوي؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، ها، اصح لبيك يا حسين وضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ إيه. عابس؟ دقوا دقوا.